وما رديت على اي فيديو اللي نشرته عليه، لانه انا ما اريد اخسرك امانه. ما مسوي مشاكل على مود الهاي، بس هي العالم تتعرض لي، انا ما ازين لحاية على مود المشاهدات. لحية باللغة الدارجة انه تسوي مشكلة حتى ينشروك. حيدر وحيدر سيتا، وش سوى حيدر؟ ايش سوى حيدر؟ الكثير يقول ان حيدر سيتاو على خلاف كبير مع بيت ابو شعر. غيروا البنية عليها وخذوها. هي كانت ما تعرف، يعني ما تعرف المشاهير. عندك تصريح تقول طريبيل قال حرامات منطيق follow. اللي ينكر اللقمة وينكر السالفة والضحكه، لا هذا لا حساب ولا ما ادري شنو، كلها تروح. انا هاشتاج وانا وحدي. وحدي الهاشتاج مالتي 1,200,000,000.